شوف شوف ها حلو. وين؟ هني؟ غلط. ما كاي. حلو؟ يلا. وين؟ غلط. كاي. شوف شوف. وين؟ هني. غلط. كاهي. زي تبي فيهم؟ شلون ها شوف. زين وين الحين اي واحدة؟ هاك. اي واحدة. هني. غلط. كاهي. شوف. كاهي. ركز. كاهي. حلو؟ هذه ما فيها شيء. صح؟ هذه هني هاك. هاك. هني. ها؟ غلط هاك. كاهي. هني انا شفتها والله. زين هاك. شوفهم ثنتينهم. صح؟ هاك. هاك. وين؟ هذا. غلط. ولا واحدة موجودة. لا لا صدق ربك. ها؟ شلون صدق؟ هي ها موجودة. تأكد تأكد موجودة صح؟ جيسة جيسة. صح؟ ها؟ وين هي؟ هناك. غلط كاهي. ماكو أحد. ماكو هاك. وربك ابي خالد وين؟ يبا هاك انت حطها انت حط هاك حط. تأكد اول شيء هني في شيء ولا لا؟ لا ما ما في صح؟ يلا حط. تأكد تأكد شوفها. تأكد مرة ثانية. عندك حطها هني. شوف. هبطك هاتك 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 واتر. ما في. وربك ابي. ما في ما في. شلون كذي؟ والله لا مش تفيلون. ادري. لا انا ما طقيت والله. قلت لك والله والله ما طقيت. انظر انظر الحين اطرح. انا شوف. ربك ابي والله العظيم طلع لي قرون. ادري دقيقة. والله طلع لي اخر مرة اقعد اقعد اقعد. شنو هذا؟ انت اقعد الحين اقعد اقعد. هذا القلاص فاضي صح؟ ليه؟ هاك ها فاضي صح؟ حلو؟ هذا القلاص اللي فيه البرتقاله صح؟ فاتك باتك تك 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 كاهي. قدام خليها قدام. وربك ابي صدقني. ادري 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 والله العظيم صدقني. ادري ادري. والله صدقني وخلينا وخلينا. الحين تعال اقعد اقعد. الحين طول بالك. القلاص فاضي؟ قاعد تشوفه فاضي. في شيء؟ ما في شيء. ها؟ في شيء؟ ما في شيء. ها؟ هاك هاك. ها؟ هذا القلاص فاضي. هذه البرتقاله. ها؟ هاك بحطها هني. حلو؟ حطيت هني صح؟ كاهي طلعت هني. وهذا القلاص تم فاضي. بعد شلون؟ ادري شلون يعني. اكيد عندك خرجه والله. لا ادري. هاك هاك خلاص هاك هاك. هاك هاك مو القلاص هذا فاضي. فاضي صح. هذه البرتقاله صح. خلاص طلع لنا هذا البرتقال. هاك يبا كاهي البرتقاله هني فاضي صار. هاك ادري. ادري انت ليش تقوم؟ ادري دقيقه انت دقيقه بس. ادري دقيقه اقول لك دقيقه بس طول بالك. انا اقول هني والبرتقال تطلع هني. ادري دقيقه. انت شوف صح صح. شوف باخذ البرتقاله بحطها هني حلو. وعشير راح تكون فاضي حلو. راح تطلع البرتقاله هني. قول حلو. حلو. الحين هذا القلاص فاضي صح. ما في شيء. بحط البرتقاله داخل حلو. حلو. بطلع لك برتقالتين. ادري انت ليش بتقوم؟ عيالي ما صح. ادري انت ليش بتقوم؟ الحين انت دي طول انت تعال. ادري الحين انت ما تصدق تطق. ادري حاشي صداع والله. ادري انت ما تصدق تطق الناس ليش؟ لا مو ابي اعرف ان شلون لعبتك هذه. ادري. هذا خالي. ايه. حلو ولا انت تحط كذي تسوي كذي حلو ولا؟ ايه. انا اقول ابي هذه حلو ولا؟ انت تطلع كذي طلع قلاص خالي ولا برتقال هني. اي دقيقة ركز. هي وين هي؟ هني صح؟ صارت هني صح؟ صارت هني. شلون؟ هاك هذا فاضي ما في شيء.
تقطع لنا هذا فاضي صح؟ الحين وين هي؟ هني غلط. وين؟ هني غلط. زين انا اقول لك وين؟ هي كاهي هني. شلون انا قلت لك هني ما كنت يلا قول لي. هني ها هني غلط. خلاص ما اقدر ما ادري شلون خلاص والله ما ادري ادري شلون؟ خالد هني وهني تأكد ها؟ شوف ايه هي الحين؟ عطني الورقة هذه زين؟ شوف ايه هي الحين؟ هني قول حلو. حلو؟ حلو؟ بحطها هني اوكي؟ قول حلو. شوف مو بحطها هني، بحط الورقة هذه فوقها زين؟ بحط الورقة فوقها حلو؟ قول حلو. هي وين الحين؟ داخل. زين عطني اللي عندك. هاك. هي صارت اللي عندك. هني ماكو ولا شيء هاك. صادق يلا هذا ثنتين هذه من وين طلعت؟ هذه كانت وحدتي وين اللي فيها؟ ورب الكعبة ما والله بيطلع لي والله بيطلع لي اخر واحد بسوي لك اياه اوكي؟ شوف هذه البرتقاله هني قول حلو. صح؟ شوف بحطها هني وبلف هذه. هذه فيها شيء؟ لا ما فيها. زين هاي فيها برتقاله صح؟ ايه حلو. قول لي ستوب. ستوب. وين البرتقاله؟ هني ها مو هني. تاكد مره ثانيه انها هني. حلو؟ هني تاكدت انها هني؟ ايه اتاكدت اني والله يلا تدري وينها؟ مخبات علاء. وين؟ مخبات علاء طلع مخبات علاء. هذه ليش غلطتك هالك؟ هذه دقيقة هذه ليش غلطتك هالك؟ ادري ليش غلطت سلاحك انت جرب حظك. يلا جرب حظك. هني اي انت طلعها وسوي لي اياها يمكن تصير وياك. يلا شوف هذه هني ايه هذه وين؟ اوكي وين؟ هذه لا هذه حاول يمكن تضبط وياك. لا طالع يلا لا طالع يلا يلا وين هي؟ هذه. اي والله ليش ما تضبط وياك؟ ما تفهم شلون انت فلسفه ليش ما تضبط وياك؟ حاول حاول يلا وين هي؟ تحت ايدك. شلون شكلي والله العظيم لا قاعد طالع ادري بعد لا قاعد طالع ورب الكعبة ادري قاعد لا تيجي. طالع لا طالع انت لا انا قاعد اسوي لك زين حطها بالنص هاك انا قاعد اسوي لك شيء صح؟ هاك يلا وين هي؟ غلط هاك ماكو. شلون شي شلون اول قول لي شلون تسوي؟ شلون انا سويت انت بس ها يلا انا بسوي. يلا لا طالع انت لا طالع يلا لا طالع خالص يلا كمان طالع. يلا يلا وين هي؟ وين هي؟ لازم تغمض عيونك عشان اصيدها. لا ما لا أغمض عيني. خل ايدك نفس ما هي. ها؟ خل ايدك نفس ما هي بس غمض عينك.
غمض عينك، لا طالع لا طالع. زين بس يلا خلاص على وخر ايدك وخر ايدك. زين يلا طالعني. اقول لك وين هي؟ هني. ربك طلع عليه قرون، والله طلع عليه قرون والله. شو طلع؟ تأكد من البرتقالة؟ تأكد؟ والله برتقالي. تأكد؟ مو مقشرة ولا شيء، بحطها داخل حلو؟ بحطها داخل حلو؟ زين شوف بحطها كذي حلو؟ وراح اخذ ماكينة اوكي؟ اوكي؟ شو راح اسوي؟ راح اقشر البرتقاله، شوف تقشرت، شفتها؟ تقشرت صارت لك جاهزه. يلا هذا التليفون قشرته؟ شلون قشرته وشلون طلعت مقشرت؟ اكلها